تمامنا فاشن هنا يا فندم. هنا يا فندم. قال له بقى بتقطعه ازاي؟ طب ماسك والله شغل. هنا يا فندم. هنا يا فندم. والله دفع ركن ب 10 جنيه بره. ركب 22. راح اشغل تنظيم والله. بص هيخليك ساكت. مدينة احمد معنا هنا مش انت بس ممكن هنا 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 ايوه هنا هنا بص على الافكت ده استنى عمرو تعال ندور من هنا راح فين انت